تفضل هي الملف. يسلموا دياتك. شكرا. أغراضكم الخاصة ومصرياتكم حطيناهم بالأمانات، وهي الوصولات. وينه سليم؟ أنا. شرف معنا على القاووش. رقم 2؟ لا هنيك معجوق، خدهم على الثالث. يلا يلا فوتوا. السلام عليكم. وعليكم السلام. أهلا وسهلا. الله يفك أسركم. تسلم أخي جمعان. الله يفك أسركم. وين فينا نقعد؟ سليم لا تبين خوفك. التخوت ماشي حالهم. انتو اخوات ولا شو؟ لا نحن اولاد عم. شو سبب جيبتكن لهون؟ افتروا علينا مثل العادة. شو افتروا عليكم؟ سندات وشيكات بلا رصيد. انتم مبين عليكم شغل مافيات. لا والله هذا افتراء، لأنه واحد من هدول ناصب عليه، لهيك متضايق منهم. لا نحن رجال أعمال. عرفونا على أسمائكم مشان نضيفكم كاسة شاي. أنا عثمان رشدان، وهذا ابن عمي سليم رشدان. والنعم منكم. أهلا وسهلا. أخوكم حسين، وهاد صلاح، وهون نهاد، وهاد تحسين. كنا افتروا علينا وتهمونا زور، ما عدا هداك تهمته جريمة شرف، لا تتعاطوا معه. شو مجال شغلكم؟ عندنا شركة قابضة، استيراد وتصدير وعمار وهيك شيء. حلو كتير. لك يا ابني وين الشايات؟ استعجل، ولازم تتوصى فيهم، ما بدنا نقصر معهم. ها يسلموا أخي، مشكور. يلا. أنت متزوج؟ شكرا. عندك أولاد؟ لا لساته عريس جديد. كول معنا. شكرا ما بدي. ما رح تعانوا كتير هون، صحيح ما بيسمحوا لكم تفوتوا أكل، بس إذا في مصاري بتشتروا كل شيء. لا تاكلوا هم، طول ما نحن هون لا تاكلوا هم الأكل والشرب بهذا القاووش. الله محيي القبضايات. ها ليكو اجا فرخ البط. شو صار معك ولا؟ قلي لشوف. هدول هنن عديمين الشرف؟ عيب ولا؟ هدول رجال أعمال، المفروض تحترمهم. وشو يعني رجال أعمال؟ سمعت إنهم مغتصبين بنت. مزبوط هالحكي؟ سمعت من الحرس، كانوا عم يحكوا قال هدول معتديين على بنت، وفي اثنين كمان برات الحبس. ولك؟ يعني انتو كنتوا عم تضحكوا علينا ما؟ وعاملين حالكم شغلة؟ هالحكي مو مزبوط، قلت لك افتروا علينا. قوموا فزوا قاعدين معنا بنفس الطاولة كمان؟ ولك بشرفي نحن مظلومين، هدول عم يفتروا علينا. لا تحلفي شرفك، واحد مثلك من له الشرف، لك انتو كلاب مانكم بشر، لو عندكم اخلاق ما بتعتدوا على حرمة. حلته من ايدك يا حيوانات. خلص اعملوا شيء، احسن ما قلت لك. خلص بكفي، اليوم عندك محكمة، مانك ناقص، لا توسخ ايدك فيه. يلا نقلع. تعال تعال عود مكانك ولا تبلينا. ها حيوانات. اتركه اخي ليموت بين ايديك ويحسبوه عليك زلمه. اخي والله مثل ما قلت لكم اتهمونا زور، نحن ما لنا علاقه. بلا علاك فاضي ولا؟ يلا سد لي نيعك، ما بدي اسمع لكم صوت. انتو زلم انتو، تفو عليكم وعلى مرجلتكم، قلعوا. والله هيك شكيلات بيوسخوا سمعة القاووش. يلا نضبي تختك.